السلام عليكم، ان شاء الله كامل لاباس. شوفوا معايا الكارثة هذه، راك تشوفوا في هاد joint culasse. Joint culasse كيما نعرفوا تبع هذا top، مكتوب top هنا او top، هذا يجي دائما مقابلك. وال graisseur، ال graisseur هاوليك تاع ال graissage، هاوليك trou تاع ال graissage، وهذا يتحطو هكذا مقابلو، وال top يجيك مقابلك لهنا. كي تحط لهنا ال haut top لهنا، هادوما retour d'huile، هادوما يجوك لهنا. ايا واش لقيت؟ ال symbole الاخرى لقيتهم حاطينو هكا. صح، قول لي كيفاش مركتلو؟ Comme par hasard ريغليت له السيد les doigts culbuteurs. ايا قلت له نضرب طله نشوف له les fuites، parce que هادي غير كيما خرجوها مع ال mécanicien. قلت نشوف هاك، شوف هاد ال numéro هذا، الكود هنا، هذا كي تقلبو، كي تغلط فيه تحطوه لتحت، تسمى ال top ديرو لتحت، الكود منا ما يبانلكش اللي يبان. انايا قال لي بليك ما كانش تخلط ليك، دوكا راهي طلعت تخلط له الماء والزيت. قال لي قبل ما نخدمها ما كانش تخلط. هنا كي نجو نشوفو joint culasse تاعنا هاكا لا référence هاكا، كي نديرها à l'envers، شوف هنا l'étanchéité ما كاش تاع retour d'huile. هنا تقابي تاع الماء هادو راهم بوشين، هذا راهم bouché. ولا هنايا كي نشوفو لهنايا joint culasse لهنا، شغل هاد la colle شغل فيها درجه، هاد الدرجة تجي لتحت باش تخدم لنا l'étanchéité. تسمى هو كي داروه له à l'envers هنا plat، واش يصرالو؟ هذا تاع ال graissage يضيع لك من ويضيع لك من، شوف يدخل لك الزيت للماء وتولي تخلط لك الماء. من تحت لقيت la fuite ما بين la culasse وال bloc. هاي ليك، هاوليك، دوك نوريه لكم. اذا يبان لكم هاوليك sept sept، هاوليك راهم دايرين له à l'envers. هيا قلت دوك نروح نقيها شوية منا، قاعد نمسح نمسح حتى لقيت الغلطة. هاي لك لهنايا boulon هذا تاع tour de boîte ما دارولوش l'écrou، capable من هدايا تولي تبروتي لك طوموبيل. لهنا عنده fuite تاع الزيت، normalement بال soufflet تاع ال cardan هذا. هاي هنا مشمخه شوية، سوفلي تاع ال cardan. شتو الكارثة هذا كاع، وسيد على حسب واش قال لي تما عند واحد un ancien ما رج بالو، يكون ما رج بالو راح تسرع مونطاح فهاد l'affaire خاوتي، surtout في les moteurs، moteur délicat لازم تروح معاها حبه حبه، concentration، au fur et à mesure توالفها تولي تخدمها مغمض عينيك. هذه هي، ان شاء الله نكونوا نفعناكم وردوا بالكم و la prochaine ان شاء الله.